Donc voilà, je commence la correction. كيما قلنا دابا فاش كيعطيوني لا فاش كيعطيني لو سيستيم ديالي تيقول لي لو شوا ديالك ما بزافش تعاود ليا لا ميثود. دونك خصني نرد البال. كاين دي فوا تيقول لي خدم بلا كومبينيزون، دي فوا تيقول لي خدم باغ ميثود دو سبستيتيسيون، بعض المرات كيقول لي عطيني باغ ميثود غرافيك، وبعض المرات كيخلي لي كيقول لي ريزودغ لو سيستيم وتيخليني بحال هكاك. داكوغ، دونك سي ا موا دو شوازير. داكوغ، دونك في هاد الحاله هادي سي انا بالنسبه ليا سي ميو نختار نشوف لا ميثود اللي تكون سهله. داكوغ، دونك بالنسبه لينا حنا لا ميثود اللي غادي تكون سهله عندنا هنايا سي دونك ا فوتر افي شنو هي لا ميثود اللي تكون سهله؟ واش لا سبستيتيسيون ولا لا كومبينيزون؟ Substitution. دونك ريان تيقول لا سبستيتيسيون، شكون اللي عنده شي راي اخر؟ دونك انا بالنسبه ليا تتبان ليا لا ميثود دو كومبينيزون هي اللي سهله. علاش؟ نقول لكم علاش لا ميثود دو كومبينيزون. حيت لا ميثود دو كومبينيزون باش كنبغي نديرها شنو كيخصني؟ تيخصني واحد من هادوك لي دو انكونو، اما الاكس ولا الايكغيك، يكون عندهم هنايا نفس لو كويفيسيون. انا هنايا انطلاقا من الشكل كنشوف ان اكس مع اكس هنايا عندهم نفس لو كويفيسيون. دونك الا درت بيناتهم لا ديفيرونس، الا درت ناقص غادي نخرج في لا ميثود، اولا غادي تخرج ليا لا يعني غادي تخرج ليا بسرعه لا لو ريزولتا ديالي غادي يخرج بسرعه. داكوغ، دونك ها هو لو سيستيم اللي عندي. شنو عندي x moins y égale 21 وعندنا x moins 3y تتساوي 7. انا كيبان ليا هنايا ان x مع x يعني في ليكواسيون الاولى وفي ليكواسيون الثانيه ديال لو سيستيم تيبان ليا ان هاد لي دو زيكواسيون عندهم واحد يعني عندهم نفس لو كويفيسيون هذوك لي زيكس. الا درت لا ديفيرونس بيناتهم غتعطيني x موان x هي 0، غتعطيني موان y موان مع موان 3y يعني موان y بلس 3y، ها هي موان y بلس 3y كتساوي ليا 21 موان 7، و 21 موان 7 هي 14. وغادي نجي نحسب شحال غتعطيني موان y بلس 2y بلس 3y هي جوج y كتساوي ليا 21 موان 7 هي 14. داكوغ، اي دونك y شحال تيساوي 14 سور 2 اللي هي 7. داكوغ، دونك هنايا لا تيبان ليا ان هاد لا ميثود ولا هاد يعني لا سبستيتيسيون خرجت ليا يعني بسرعه، دونك عطاتني 7. داكوغ، في لا ميثود ديال لا كومبينيزون بويسك انا لقيت y يعني خصني نمشي نحسب x. دونك باش نحسب x غادي نمشي نختار وحده من لي دو زيكواسيون اللي كانوا عندي في الاول، اللي كانوا عندي في لو سيستيم، سواء نختار لو 1 ولا نختار في لو 2. داكوغ، دونك غادي نمشيو ليكواسيون 1. ليكواسيون 1 دوفيان شنو غادي تولي لي هذيك ليكواسيون 1؟ غتولي لي هي x موان موان y شحال لقينا فيه 7، دونك موان 7 كتساوي ليا 21. دونك x شحال تيساوي 21 بلس 7 اللي هي 28 ياك. اي دونك لا سوليسيون ديال لو سيستيم ديالي اللي غادي ندير هي 28 في x وفي y لقينا 7، وأنا عطيت لا سوليسيون ديال لو بروبليم ديالي. داكوغ شباب، دونك هذه هي لا سوليسيون ديال لو سيستيم ديالي الاول. غادي ندوز لا دوزيام كيسيون. داكوغ، دونك غادي ندوز لا دوزيام كيسيون. دونك اللي عقلنا عليه حنا هنا اننا لقينا لا سوليسيون ديال لو سيستيم، قلنا شنو هي 28 7. دونك انا غادي نشد دابا لو سيستيم، غادي نشد لو سيستيم وغادي يعني هذاك لا كيسيون 2. دونك لا كيسيون 2 غادي نشد لو سيستيم ديالي باردون غادي نشد لو بروبليم غادي نحاول نطريطيه. داكوغ، دونك غادي نشد لو بروبليم غادي نحاولو نطريطيو. في لا كيسيون 2 شنو عطاني؟ دونك هادو قلت لكم هاد لي زيكزامبل، يعني هاد التمرين هذا راه سي اكزامبل ديال داكشي اللي كيتحط في الموحد، سي بريسك هادشي اللي كيتحط. يعني الا تحط لي ان سيستيم لو بروبليم يعني السؤال الثاني اللي تيكون فيه لو بروبليم اوتوماتيكمون تيكون عنده علاقه
بلو سيستيم في الاول يعني لو سيستيم ما خصنيش نغلط فيه الا غلطت في لي ريزولتا سوا في لي زيكواسيون ولا في لي سيستيم الا غلطتي في الريزولتا ديال ليكواسيون ولا ديال لو سيستيم في البروبليم راه تيكون عنده في المحاضره تيكون ضروري تيكون عنده علاقه بلو سيستيم داكوغ ولا بليكواسيون اللي خدمتي. دونك اول حاجه غادي جو دوا ديتيرميني شنو جو دوا ديتيرميني لي زانكونو داكوغ. Donc, la différence de deux nombres est égale à 21. D'accord? Donc, soit x, le premier nombre, et y, le deuxième nombre. D'accord, automatiquement, donc, il y a deux inconnus, des x et y, ce sont deux inconnus, d'accord. Donc, les deux inconnus, باش نلقاهم يعني باش نقدر نلقى هاد les deux inconnus خصني نمشي نشوف هذاك لو بروبليم نشوف نلقى قلنا deux relations, d'accord, deux relations. Donc, la relation الأولى شنو هي؟ قال لي la différence entre ces deux nombres est égal à 21. يعني الفرق ما بيناتهم الا شديت واحد العدد ونقصت منه العدد الثاني غادي نلقى 21. دونك غادي ناخذ حنا x moins y égal شحال égal 21. دونك غادي نعاود هنايا شنو كنت كنقول قلت سوا لو x et le y ce sont يعني لي دو نومبر ولا لي زانكونو ديالي داكور. دونك هاد لي زانكونو غادي نمشي نكمل نمشي نقرا لو بروبليم ونشوف العلاقات لي غولاسيون ما بين هاد لي دو زانكونو داكور. دونك الجمله الاولى شنو كيعطيني لا ديفيرونس شنو هي لا ديفيرونس هو الفرق. دونك لا ديفيرونس دو دو نومبر اي ايغال ا 21 داكور. دونك الفرق ما بين هاد جوج لي نومبر تيساوي 21. هاي انا كتبت هنايا x moins y ايغال 21. انا حددت لا بروميير غولاسيون. شنو باقي خاصني لا دوزيام غولاسيون باش نقدر يعني باش نقدر نلقى لي دو زانكوني خصني ضروري خصني دو غولاسيون. لا دوزيام غولاسيون منين غادي نجيبوها من يعني من لا بارتي ولا من لو تكست داكشي اللي بقى ليا من لو تكست. قال لي سي لون اوغمونت لو بلو غرون نومبر. دابا في هاد لي دو نومبر هاد اكس موان ايغريك في نظركم شكون هو الكبير انطلاقا من العلاقه اللي حطيت هنا؟ هاد اكس موان ايغريك ايغال 21 سي نورمال راه اكس كبر من ايغريك حيت الفرق ما بيناتهم عدد موجب داكوغ. دونك الفرق بيناتهم موجب اذا راه اكس كبر من ايغريك. دونك اكس موان ايغريك. دونك شنو قال لي؟ قال لي سي لون اوغمونت لو بلو غرون غادي نمشيو لهداك لو بلو غرون اللي هو اكس الا زدنا ليه 5 et le second de 4 والثاني يعني le deuxième si l'on augmente par 4 إلا زدنا ليه 4 يعني العدد الثاني زدنا ليه 4 شنو هي لا غولاسيون اللي غادي نلقاو؟ alors on obtient غادي نحصلوا على دو نوفو نومبر غادي نلقاو جوج ديال الاعداد سي نورمال ها العدد الاول ها العدد الثاني دون لو بلو غرون يعني اللي فيهم يعني هذاك الكبير في هذوك العددين وبيان سور الكبير في هاد العددين هو x بلس 5 حيت x كبر من y الا زدنا 5 ل x و4 وغير 4 ل y راه غادي يبقى ليا دائما x بلس 5 هو اللي كبير على 3 على y بلس 4. دونك لو بلو غرون اي ايغال يعني هاد لو بلو غرون هاد x بلس 5 شحال غادي يكون كيساوي ليا؟ غادي يكون تيساوي ليا لو تريبل ديال لو بلو بتي يعني 3 د المرات العدد الثاني داكوغ. دونك العدد الاول الكبير غادي يكون كيساوي ليا 3 د المرات العدد الثاني. قلنا ان قلنا ان هاد لو سيستيم ولا هاد لو بروبليم راه عنده علاقه بلو سيستيم اللي فات. دونك الا لاحظتوا هاد اكس موان ايغريك راه هي لا بروميير ايكواسيون وهاد ليكواسيون هاد اكس بلس 5 ايغال 3 y بلس 4 الا زدت بسطها باش غادي نزيد نبسطها غادي نخلي x هنايا و5 غادي نديها ليه وهنايا عندي 3 y غادي نرجعها لحدا x يعني غادي تعطيني موان 3 y هاهي 3 y الا هزيتها ديتها للجهه الاخرى تعطيني موان 3 y كتساوي ليا شنو 3 فوا 4 3 فوا 4 هي 12 وهاد 5 خصني نرجعها للاتجاه الاخر يعني تعطيني موان 5 داكوغ. Donc moins 5 وقالوا لنا على لا سوليوشن ديال
لو سيستيم اللي درنا في الاول يعني السؤال الاول يعني دابا لو سيستيم ديالي شنو غادي يولي لو سيستيم اللي خصنا نخدمو اولا لو بروبليم راه رجعوا فيه دو زيكواسيون الاولى هي x moins y égale à 21 ياك هذه هي لا بروميير ايكواسيون ولا دوزيام ايكواسيون هي هذه وهاد لا دوزيام ايكواسيون هي x moins 3y égale شنو 12 ناقص 5 غادي تلقاو هي 7 داكوغ الشباب اي اوتوماتيكمون شنو درت يعني لا ريزولوسيون ديال او لا ميزون سيستيم ديال هذاك لو بروبليم اللي عندي راه هي نفسها لو سيستيم هادشي علاش قلت لكم بحال هكا كيتحط في الموحد يعني كتكون عنده علاقه باش بلو سيستيم اللي عطاك تخدم في الاول داكوغ باش كتكون عندي لا سوليوشن الوغ اكس شحال غادي يساوي دابا هاد لي دو نومبر شنو هما حنا ديجا حسبنا ونا ديجا كالكولي لو لا سوليوشن ديال هاد لو سيستيم راه ديجا حسبناه لقينا في x اللي هو لو بلو غران نومبر x لقينا فيه 28 و y لقينا فيه 7 دونك لي دو نومبر اللي تنقلب عليهم هما x égale à 28 et y égale à 7 كما لقينا في لا سوليوشن ديال يعني لا سوليوشن الاولى ولا ديال لو بروميير سيستيم دونك هكا غادي نكون ساليت لو بروبليم ديالي